اول وهله بتفكروا استخدامها صعب ولكن كثير استخدامها سهل، وانا عشت الاجواء كاني قاعده باوتيل. هي حلوه للبيوت، للشركات، للمطاعم، للكافيات، فظيعه ورهيبه قديش ظريفه. ليكو عملت سيرب مثل الاوتيلات، الفناجين مع جبت كمان سكريه على جنب مع الكبسولات تبع نجار. هلا خليكم معي حتى اعلمكم كيف تستخدموها. نبلش من الاول. حطينا الفيش، رح اعمل لكم اياها يعني كثير بطريقه كثير سهله. بتعملوا هون في زر اون، تمام. بتعبوا هون مي مفلتره. اشتغلت المي حسرة لازم تكون مفلتره مدقنينه يعني، تمام. عبينا مي. هون بتحطوا الكبسولات، تمام. الكبسوله بتجي بهذا الشكل. عم يفرجيكم انه انتم لازم تحطوها هيك، تشكوها شكل، تحطوها هون. تاكدوا انه هدول التنتين مفتوحين، لانه ممكن تكون هيك طاقه تكون معنا مفتوحه، لازم تكون اول ذا واي اوبن. اوكي، بتحطوها. بعدين بتحطوا هاي الفليفر اللي بدكم اياها. هلا يا جماعه الموضوع كثير سهل. هون اذا بدكم تعملوا كب صغير، تمام، شوفوا القياس. اذا عندكم مج اكبر بتحبوا القهوه اكثر، هذا الدرجه بينسحب وبينزل لتحت بكل سهوله، تمام. هنرجعه لانه انا بدي اعمل السايز تبع فنجاني العادي. اوكي، بنحط الفنجان هون. هلا في عندكم ريكومندد يعني اللي هن مقترحين لكم اياها بالنجار. حطينا الكبسوله، بيسالكم بدكم اياها سنجل ولا دبل، تمام. انا رح انقيها سنجل. هلا هذا انا نقيت المقترح، هي اللي هن مقترحينه، هذا الخيار اللي هو كود رقم 201، هن مصممينه على ذوقهم هي العيارات. هلا المرحله الثانيه بس يخلصوا بعد 35 ثانيه رح اعمل انا شيء كستمايز لإلي، اعمل كود خاص فيني. هلا بخبركم كيف. جهزت الريكومندد كوفي. هلا رح نعمل الكستمايز. خليكم معي لحتى نغير الكبسوله وافرجيكم الخيارات. افرجيكم كيف بتعملوا قهوه خاصه لكم بكود خاص لكم، وين ما رحتوا فيكم تستخدموه. هلا حنحط الكبسوله اول شيء، بنحطها فوق، بنسكر. اوكي، هلا هون عندنا الكستمايز، نكبس هيك. هلا حفرجيكم انا حاعملها على ذوقي انا شو بحب، وحيصير عندي رقم فيكم تستخدموه اذا بتحبوا مثلي. هلا هون بدك تنقي الفوم ليفل، يعني الوش بدكم اياها نو فوم، ميديوم فوم، او ريتش فوم. شايفين كيف عم يتغير نسبة الفوم؟ ححط أنا ميديوم فوم، تمام. أما بالنسبة لمستوى المي أنا بحبها تكون خفيفة، فرح أعلي مستوى المي. فيكم أنتم تختاروا، في شايفين 55 و60 و65. هلا أنا حارفعها لأعلى شيء. اوكي 65. هلا هون كمان وقت الغلي اللي بدكم اياها كانها مغليه على الرمل ولا عادي؟ انا بدي اياها نورمال، هي بتخلص اسرع، تمام. لا تنسوا تحطوا الفنجان، نحط الفنجان تحت. هلا شايفين نورمال قررنا. هلا كل هدول السيت اب اللي انا عملتهم عملنا نيكست، فاعطوني انه الكود للشيء اللي اخترته انا هو 301. وين ما كنت باي مكان بحط هذا الكود، هذا الكود بيطلع لي نفس طعمه القهوه تبعي. وبعدين تختاروا سنجل او دبل. كثير حبيت انا هذا الخيار، يعني اذا رحتوا على اي مكتب اي شركه باي بلد موجود عندهم نجار ركوه، رح تحصلوا على نفس طعم القهوه تبعكم باختيار الكود تبعكم. هلا هون جهز الكود تبعنا مثل ما شايفين. هلا حقلكم كيف لما اروح لعند الجماعه اللي رايحه لعندهم وعندهم هي الماشين، كيف هن راح يعرفوا او كيف حتطلع نفس القهوه. خلينا نشوف هلا بس ليخلص الوقت. جهزت القهوه ورفيقتي حبت 301 على ذوقي، وبدي اعمل لها فنجان لها. حطيت كبسوله جديده، سكرنا، تمام. بنحط فنجان جديد وبنحط هون انتر كود 3301، بتعملوا ستارت، بتنقوا سنجل ولا دبل. هلا صار فنجان رفيقتي مثل فنجاني. اول ما رحت حاخذ نفس الطعمه ونفس كل شيء، تمام. وقت تكونوا انتم حاطين انه بدكم دبل، تحطوا فنجانين، فبصير انه في تعملوا 2 كوبس مع بنفس الوقت. وهيك فيكم تحطوا مج كامل. طبعا فيكم تطلبوا نجار ركوة كيوتو من شركة اونستا عن طريق الصفحة او الويب سايت.